ما بقتش قادرة تقف على رجليها وأضربت عن الطعام علشان تمثل حفيدها فنان مشهور وأبوه ميجا ستار، والسر ورا لبسها الحجاب. خليني أقول لكم اللي ما تعرفوش عن أم السينما عواطف حلمي. فاجأت الفنانة عواطف حلمي جمهورها ومحبيها بالاعتزال النهائي من التمثيل، وده كان بعد مسيرة فنية كبيرة فيها أكتر من 177 عمل ما بين السينما والدراما والمسرح، واتعرفت بأم السينما المصرية، وده لأنها قدمت دور الام كتير، وللي بيعرفها على ارض الواقع بيحس انها امه فعلا، لانها بتدي كل اللي معاها للكل من غير مقابل، ده غير براعتها وعبقريتها كممثله. اتولدت عواطف حلمي سنه 1942 وبدا حب التمثيل جواها من تانية ثانوي، وده بعد ما انضمت للعرض المسرحي التابع للمدرسه، وكانوا بيعرضوا اعمالهم على خشبه مسرح الازبكيه ودار الاوبرا. كبر جواها حب المسرح والتمثيل. في البدايه شافت اسرتها انه عادي واستهترت بشغفها واخدت الموضوع بلا مبالاه وقالوا شويه وخلاص، ولكن المفاجاه لما راحت قالت لهم بعد الثانويه العامه انها هتقدم في معهد التمثيل. وقتها بقى رفضت اسرتها بشده وقالوا مستحيل. قررت انها تعمل اعتصام جوه البيت واضربت عن الطعام لحد ما نجحت في اقناع خالها بوجهه نظرها، وقرر ان هو اللي هيدفع لها مصاريف المعهد اللي كانت حوالي وقتها ب 22 جنيه. انطلقت عواطف حلمي سنه 1963، وده لما اتخرجت من المعهد العالي للفنون المسرحية وبدأت بانضمامها لمسرح فريق الحكيم، وبعدين فرقة المسرح الحديث، ده كان سنة 1974، وقدمت فيه عدد كبير من الأعمال لحد سنة 2002. وحصلت سنة 1998 على درجة فنان قدير بدرجة مدير عام من وزارة الثقافة، واتجوزت من مهندس الديكور المسرحي الفنان مجدي رزق، وليها بنتين منه أماني وجيهان. وأماني هي الزوجة الأولى للفنان خالد النبوي، وأم توأمه نور وكريم. كريم ملوش علاقة بالوسط الفني، لكن نور دلوقتي يعتبر واحد من أشهر الفنانين الشباب. وكانت نصحته جدته عواطف فهمي إنه أصلا ما يدخلش مجال التمثيل لصعوبته، وهو كمان ما كانش بيقول إنه عاوز يمثل، وده قبل ما يفاجئهم بدراسته للتمثيل والإخراج في أمريكا. ورجع مصر علشان يشتغل، وجمعوا بجدته عمل واحد وهو مسلسل نقل عام علشان يبقى آخر عمل يجمعهم ببعض قبل ما تاخد قرار اعتزالها نهائيا، واللي بررته بإنها ما بقتش قادرة تتحرك من السرير وما عندهاش استعداد الناس تتفرج عليها وهي بتحاول تشتغل، مكتفية باللي عملته في مسيرتها الفنية الطويلة. وخليني اقول لكم ان قدمت عواطف فهمي عدد من الاعمال المهمة زي امام الدعاء واميرة في عابدين، حديث الصباح والمساء، سوق العصر، ولن اعيش في جلباب ابي، وغيرها كتير من الاعمال المهمة. وكانت قررت عواطف انها تلبس الحجاب في اوائل الثمانينات، وده بعد ما عملت عمرة، على الرغم من تحذيرات كتير جالها بانه هيأثر على شغلها، لكنها كملت ولبسته، وده كان قبل ما تصاب بحساسية وما قدرتش تلبس الحجاب بشكل كامل، فاكتفت بالتربون. على الرغم من انها قلعته مرة واحدة لكنها لبسته تاني على طول، وده كان سبب حبها في الشغل مع أمينة رزق. والمخرج قال لها وقتها لو ما قلعتيش الحجاب مش هتشتغلي، فقلعته ورجعت لبسته تاني على طول بعدها.